طبعا المنظر مرعب لانه بس تشوف الجسر اللي عم تمشي عليه على شو واقف. يعني الحمراء هو مو بس قصر، هي مدينة كاملة مسورة، واغلى وحدة بقيمة 140 مليون دولار. اذا المنظر فوق طلع ما بيستاهل بتلاقوني ناطط من فوق لتحت. اهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد ومرة ثانية من اجمل دول العالم، من اسبانيا وتحديدا من الاندلس، وتحديدا اكثر من مدينة مالاغا. خلينا بالاول نتفق انه الاندلس مو منطقه صغيره مثل ما انا كنت مفكر. الاندلس مثل ما فهمت هي اقليم كتير كبير تجزأ بعد سقوط الدوله الامويه لعده دويلات ومناطق، منها اندلسيا اللي بتضم كتير مدن مثل غرناطه، اشبيليا وقرطبه وملقا اللي نحن حاليا موجودين فيها. بس اليوم رح يكون مخصص لمدينه ملقا محل ماني متواجد. اول شيء رح اتعرف على هاي المدينه ومنها رح روح على مدن ثانيه. بالمدينة في قلعتين أو قليعتين لأنه كتير صغار، بس كتير ناس بتفكرون قلعة واحدة واللي هني قصبة وجبرال فارو. قلعتين كتير قراب من بعض، الفرق بيناتهم إنه وحدة براس الجبل والتاني بالأسفل ببداية الجبل. تيكتات بتنشرى من المكان مباشر وبتكلف 3 يورو فقط، وإذا حابين تاخدوا تيكت للقلعتين مع بعض ب 5 يورو. هلا فيكم تاخذوا باص تطلعوا لفوق، بس انا تشاطرت وحبيت اطلع، فكرت حالي رياضي. هلا الطلعه حلوه بصراحه كمنظر، بس لا ينصح فيها للناس اللي ما بيحسنوا يمشوا، للكبار، للحوامل، للاطفال، لانه فعلا الطلعه صعبه. اذا المنظر فوق طلع ما بيستاهل بتلاقوني ناطط من فوق لتحت. خلي الاسبان يتعثروا فيني. بعد ما وصلنا لفوق طبعا لقينا المنظر رائع، ولكن ما بيستاهل هذا التعب، لهيك بنصحكم انه تكتفوا بالقصبة، ما في داعي تطلعوا لفوق لانه المناظر تقريبا هي نفس اللي رح تشوفوها، هيك بتوفروا وقت وجهد ومصاري. من الأماكن اللي رح تشوفوها كتير هي كاتدرائية ملقا، وكل مرة رح تمروا من جنبها رح تبهركم ببنائها الرائع واللي ما بيشبه أي كاتدرائية تانية بأوروبا. كل بلدان اوروبا اللي رحت عليهم كان فيهم كاتدرائيات، وفت عليهم كلهم تقريبا، وقلت انه خلاص ما راح ارجع افوت على كاتدرائيات لانه كلهم بيشبهوا بعض. بس بملقا المكان هذا اللي انا فيه حاليا هو كاتدرائيه كانت من زمان جامع اسمه جامع الحمراء، وهذا الشيء بيعطيها طابع كثير مميز لانه ما بتشبه اي كاتدرائيه باي مدينه ثانيه من مدن اوروبا. دخلي عليها ب 8 يورو، مو كثير غالي، ومن جوا كمان كثير حلوه. اذا حبيتوا كمان فيكم تطلعوا لفوق تشوفوا ملقا من فوق، بس للاسف بالدرج، لهيك انا ما طلعت لانه اليوم شوب كتير. بس اذا بدكم تشوفوها من جوا كمان بكفي لانه عن جد كتير رائعة. جانب هالكنيسة مباشر بتلاقوا متحف بيكاسو، وبما انكم بالمدينة اللي انولد فيها بيكاسو فلازم تشوفوا المتحف. تيكت فيكم تشتروها مباشرة من المكان او اونلاين، وبتكلف بحدود 10 يورو. بيقولوا انه بيكاسو كان يرسم مثل الكبار وهو طفل ومثل الاطفال وهو كبير، بس اذا بتسالوني شو يعني بلكم ما بعرف. اللي بعرفه انه انشهر بطريقه كتير كبيره على مبدا خالف تعرف، لدرجه انه ارخص لوحاته انباعت بقيمه 120 الف دولار، واغلى وحده بقيمه 140 مليون دولار، ورسم اكثر من 13 الف لوحه و100 الف نقش ومطبوع قبل ما يموت. فتخيلوا يا رعاكم الله حجم الثروه تبعه. طبعا من أهم ميزات ملقا عن غيرها من المدن الأندلس هي إنه فيها بحر وشاطئها اسمه مالاجيتا، بس الأهم من الشاطئ هو الكورنيش اللي قبل الشاطئ اللي فعلا من أجمل الأماكن بالمدينة، واللي على طول مليان حياة وناس ومطاعم وفنانين شوارع ومواهب منها رائعة ومنها أقل شوي من رائعة.
بتذكر لما اللي كنا بمدريد ورحنا حضرنا عرض الفلامينكو، اللي ما شاف الفيديو يروح شوفه مرة تانية. وقتها كتير حبيت العرض، بما انه انا باسبانيا مرة تانية فحجزت عرض جديد وهلا رايح لهنيك. والمحل اللي رحت عليه واللي بنصحكم فيه هو أليغريا، اللي موجود مباشر جنب الكورنيش، اللي فيكم تحجزوا عندهم بشكل مباشر او اونلاين. والعرض بكلف 25 يورو ومدته تقريبا ساعة. اليوم رح نروح على منطقة اسمها كامينيتو ديل ري. محل وانا هيك عم بعمل ابحاث قبل ما اجي لهون سمعت عنه كتير، لقيته كمان على تطبيق جيت يور جايد موجود. انا حجزت مع جروب ودليل سياحي، بس فيكم تحجزوا عن طريق موقع الرسمي تيكيتات وتروحوا لحالكم. بس حتى لو حجزتوا مع جروب ما بيجوا هن بياخذوكم، فانا كنت مفكر انتم لازم تروحوا لعندهم وتلتقوا هنيك عند المكان. المنطقة بتبعد شي 60 كيلومتر عن ملقا، بس الروحة علي حسب مو شايف عندي سهلة، بتكون بس قطار واحد وباص واحد، تقريبا ساعة وحدة بتكونوا هنيك. فخلونا نشوف. الحجز بصير حصرا اونلاين، والتيكت بدون جايد بتكلف 10 يورو. اما مع جروب سياحي فحسب الجروب والعرض اللي بتلاقوه. انا بنصحكم تروحوا بدون جروب سياحي لانه ما لهم داعي ابدا، الطريق واضح وباتجاه واحد وما حدا بيضيع فيه. كأنه هذا ما بيرعي بشكل كافي، لسه حاطين بلور. طبعا المنظر مرعب، لأنه بس تشوف الجسر اللي عم تمشي عليه على شو واقف، على كم حديدة بس. بس عم بيقول الجايد إنه هذا كتير آمن حتى لو منظره هيك. وهلا وصلنا لاخر محطه وخلصنا الجوله. كانت رائعه، فيها مشي كتير، فيها تعب كتير، بس بصراحه بتستاهل لانه المناظر اللي شفناها كانت روعه، مناظر ما بتنسوها طول حياتكم. التجربه مميزه، بنصح فيها كتير. اليوم للأسف فايق بكير، بس المحل اللي رايح عليه المفروض انه محرز الفائق بكير، واللي هو غرناطة، وتحديدا قصر الحمراء، اللي لازم اذا جيتوا لهون تشوفوه لانه يعتبر من اهم المعالم السياحية بمنطقة الاندلس. لانه القصر بعيد عن مدينة ملقا، فيفضل تروحوا مع جروب سياحي. بتعرفوا انا بحجز دائما عن طريق برنامج جيت يور جايد. الرحلة شوي مكلفة، بكلف تقريبا 100 يورو، بس هن بياخذوكم، هن بيرجعوكم، تشمل جولة بغرناطة وجولة بقصر الحمراء. كنت تروحوا تحطوا كتير مواصلات ووقت وجهد، تطلع تقريبا نفس الشيء. رحلة بتطول تقريبا 10 ساعات روحة ورجعة، والوقت اللي بتقضوه هنيك ان شاء الله تكون محرزة فايقة بكير. خلينا نشوف. الجولة بتبلش بالباص اللي بياخدكن على مدينة غرناطة، وبالسنتر بتقضوا تقريبا ساعة من الوقت لتتعرفوا فيها على مدينة غرناطة وتتمشوا بشوارعها وأسواقها اللي مليانة روح عربية وين ما تحركتوا. بتكمل الجولة على قصر الحمراء اللي ما بيبعد كتير عن السنتر، والتيكيتات يفضل تكونوا مشتريينها قبل ما تسافروا لأنه كتير أوقات بتكون محجوزة بشكل كامل. وأهم شيء ما تنسوا تاخدوا معكم إثبات شخصية، هوية أو جواز سفر. هاي البيوت كلياتها تابعة لمنطقة الحمراء، يعني الحمراء هو مو بس قصر، هي مدينة كاملة مسورة.
كانت رحلة متعبة جدا. الحمراء طلع مو بس قصر، طلع مدينة كاملة اسمها الحمراء. رغم الشوق ورغم الزحمة الموجودة بالقصر قدرنا نستمتع. بس لو هلا يرجع فينا شوي الزمن ما باخذ جروب، رغم انه في كتير ايجابيات مثل انه بياخذوك بيرجعوك على نفس النقطة، مثل انه بيشرحوا لك وانت عم تمشي على كتير شغلات. الناس اللي ما معها جروب بتوقف على صف كتير طويل لحتى تفوت على الاقسام اللي موجودة هناك. الجروبات بفوتوا مباشرة، فكمان هاي شغلة منيحة. بس كمان في شغلة مزعجة انه بدك تمشي ببطء معاهم. لهيك انتوا شوفوا شو اللي بيناسبكم اكثر. بس لازم تروحوا على قصر الحمراء، لانه مثل ما قال نزار قباني: قالت هنا الحمراء ذهو جدودنا فاقرأ على جدرانها امجادي. فعلا معبين الجدران كلها كتابات عربية، كأنه بدهم يقولوا نحن كلنا هون. بما انه خلصنا الاماكن اللي مشهوره بملقا، رح نروح نستكشف المناطق اللي حواليها. لنعمل هيك لازمنا سياره، والا رح يضيع وقتنا كله بالقطارات. لحسن الحظ انه السيارات للاجار رخيصه، تقريبا بين ال 35 وال 50 يورو باليوم. فيك تستاجر سياره مرتبه، كل مره بتغير العروض، لهيك ما فيني انصحكم بالشيء. في كتير برامج وشركات مثل سيكس تو هات، فيكم طلعوا من عنده العرض الافضل. حاليا انا اخذتها من عند هات، كلفت بحدود ال 50 يورو باليوم. مكتبهم موجود بمحطه القطارات الرئيسيه بملقا. فيكم تروحوا بشكل شخصي تستاجروا او تاخذوها اونلاين وتروحوا بس تاخذوا المفتاح. انتبهوا من شغله، انه الاسبان بيسوقوا مثل العرب، يعني على مبدا البقاء للاقوى. انتبهوا من الموضوع لانه السواقه مو كثير سهله هون. طبعا هذا الحكي بالمدينه، بس تطلع من المدينه بتصير السواقه كثير رايقه، وخصوصا على صوت فيروز. أول محطة لنا هي قرية سيتينيل، اللي مشهورة ببيوتها البيضاء اللي مبنية بداخل صخور الجبل. مكان كتير حلو مميز، بس عقلي المريض كل الوقت عم بفكر شو ممكن يصير لو توقع هاي علينا ونحن تحتها. المكان الثاني هو مدينة روندا، اللي بتبعد بس نص ساعة عن سيتينيل، ومشهورة بجسر نويفو. وين ما بتروح بأندلسيا بتلاقي مناظر جديدة ما بتشبه بعضها، مناظر مميزة، مناظر رائعة. هلا عرفت ليش المنطقة عانت من كل هالحروب على مر الزمان. روندا أحلى من هاي المكان اللي كنا فيه. إذا ما كنتم حابين بعده روحوا فقط على روندا. طبعا قد ما حكيت وقد ما صورت ما فيني انقلكم هذا المنظر الرائع. في خيارات كتير تانية ممكن تزوروها، مثل ميخاس أو مدينة جبل طارق اللي فيها واحد من أشهر المطارات بالعالم، اللي كنت حابب مرشوفها بس للأسف الوقت ما كفى. أما بالنسبة للأكل فمعروف المطبخ الإسباني إنه بيطغى عليه الأكلات البحرية والتاباس. فوين ما رحتوا بتلاقوا مطاعم تاباس، بتلاقوا أسماك. إذا حابين تجربوا الأكل التقليدي جدا وتاكلوا السمك على أصوله، فبتروحوا على الماركت هول اللي موجودة بالسنتر تبع ملقا، اللي هي عبارة عن سوق مسكر مليان من كل الأصناف والأشكال. أما أطيب المطاعم اللي جربتها وكان أكلها طيب وأسعارها مقبولة هي كاسا لولا وسيروكو بلازا. وما تنسوا تجربوا الآيس كريم من عند لوسيانو وكاسا ميرا. بالنسبة للمواصلات فأشهر طريقة للمواصلات هنيك هي الباص. وين ما بدكم تروحوا في باصات، تيكت تشتروها مباشر أول ما تطلعوا من الباص من السائق، بس خلوا معكم فراطة لأنه ما بياخدوا فوق 10 يورو وما بياخدوا بالكارت. تقريبا 1 يورو ونص أو 41 سنت بطاقة الباص، تاخدكم من أي نقطة لأي نقطة بدكم إياها. المترو له 3 خطوط، كتير قليل لتشوفوا محطة مترو، ما رح يلزمكم تقريبا أبدا إذا رحتوا هاي المناطق اللي رحنا عليها. غير هيك في خدمة الأوبر اللي فيكم تاخدوها من المطار للمدينة، أو حتى فيكم من المطار تاخدوا باص بكل سهولة بياخدكم على السنتر مباشر ب4 يورو فقط. وهيك بتكون خلصت جولتنا بالأندلس. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو وبتمنى تستفادوا منه إذا رحتوا على ملقا. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تضغطوا سبسكرايب ولايك، تدعمونا القناة شوي. شوفكم ببلد جديد. باي باي.